السلام عليكم زبائننا الكرام. توفر وجاز الموديل ويانا. هذا الموديل يتكون من 9 قطع. نبدي بالكنتور. كنتور راح يكون العرض ماله 3 امتار و15، ارتفاع ماله 2.40 متر. خارج ماله راح يكون بلوك MDF CNC 5 ملم. داخل راح يكون معاكس عراقي 3 ملم. الظهر راح يكون معاكس عراقي 3 ملم. قفايص لسهولة الفتح والشد. نرمادة شريطية على طول الباب. كنتور راح يكون كله عندنا نقش CNC. الزاوية راح تكون عندنا مطابقة للكنتور بارتفاع الكنتور، أيضا أبواب CNC. شرباية راح تكون بهذا الشكل. كوموديات راح تكون رجل وجه CNC. قبغات كلها بلوك. راح تكون إضافة إنارة للجمالية. الراس الناصي راح يكون أيضا بلوك CNC. الكشن راح يكون بلوك وست رجلين. ميز تواليت راح يكون عندنا بهذا الشكل، مجرين زائد بابين. الغرفة كلها مرتفعة عن الأرض، أرجل. راح تكون عندنا القيافة إضافة ويا الغرفة. مكان كوميدي الأحذية راح يكون أحذية وأيضا مراية قيافة ومجر. هذا الموديل راح يكون جاهز ويانا للحجز، علما أن الشازون والطابورية خارج سعر الغرفة. شازون والطابورية عندنا ب50,000 فقط.